واش خونا؟ السلام عليكم. كيفاش؟ غير الخير؟ ديك كسرونا دارنا وخرجونا ورجعنا. حوزوكم الدار؟ ديو كسرونا ريفو. في بير توتا؟ ما عطاكم والو؟ وما الزنقه. كل واحد واحد يروح. يسهل عليه. علاش ريبوا لكم؟ علاش ريبوا لكم؟ فوضوي ما قال بلا لك. بلا تسمى فوضوي بلا كوارث بلا الاخر من باكر يجيب لك قال لك روح منين جيت؟ انا يا منين جيت؟ انا راني وليد العاصمه. منين؟ منين جينا؟ جينا من حنا. من المريخ. ما عندكم وين تروحوا وكذا وما عطاكم aucun يعني. ما كان حتى ما جا. شو الدراري؟ ما قال. بالحمى هذه كان دوك انا نبدا. اللي الزوجه تاعي راه. بالحمل وهذيك هاي بالحمل وهذيك ثانية هذه مريضة كاع مرض. عندنا سمانة شحال؟ 7 أيام اليوم، 7 أيام. اليوم 7 ايام. ايه اليوم 7 أيام راني مريضة بالحمى. Enceinte. عندنا زوج. شحال عندكم انتم هنايا؟ عندنا من الاثنين وحنا هنا، من الاثنين احنا هنايا جرينا. واحد ما جا لكم؟ واحد ما جا واحد député، من غير هذاك ما كاش اللي جا. وراحوا باش زعما يعيطوا لل maire تاع بيرتوتا، ما جا ما حبش يجي. استقبلهم، ما جا ما والو. ما حبش. انتم من بيرتوتا؟ آه. ولاد بيرتوتا يسمى. انا على كل حال كنت مقيم في بيرتوتا. انا d'origine تاعي من بيرموندريس، d'origine بيرموندريس، وسكنت في بيرتوتا، سكنت من 89 وانا تما. من بعدك جات كيما ضربتها. سامحت الله. رانا مراض كاع. شوف شوف. الهضره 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 ورانينا. حل ان شاء الله نانسي. تاع امه الجزائر هذه العماريه. حنا على بالنا واش صاير، حنا على بالنا logements راهم يروحوا الناس اللي ما يسلوهمش. هذه عندك الحق. راهم يكريو، راهم يروحوا الناس اللي عندهم، راهم ساكنين وراهم يكريو فيهم. شوف عندك. حنا على بالنا. لازم l'enquête وهادو تعاقبوهم، هادو لهم يديروا في جرد. وما يجوا يديروا l'enquête، وما يجوا يديروا l'enquête، وما يجوا يشوفونا، ما على باليش، يديروا l'enquête يتحققوا علينا عندنا ما عندناش، وما يجوا يشوفونا يهضروا معنا. تحوس من الدار من الخدمه وراه هذه انا قلت لهم عطونا بلاد نبدلوا بلاد. حقكم حقكم السكنه حقكم. la confiance تاعنا في الرئيس تاعنا، ما نكذبش عليك، انا pour jusque maintenant راني la confiance تاعي في الرئيس تاعي. بوتفليقه. اه oui, c'est le seul هو اللي يقدر يعاون. Pouvez vous adresser لبوتفليقه دوك هضري. Oui يا سيد الرئيس، رانا كاع في يدك. Déjà كي نسمعوا بك راك مريض ولا تجينا الكوليرا، تجينا الكوليرا، parce que غير انت اللي سلكتنا في هذه البلاد، في هذه المحنه هذه. راك بابات اليتامى، بابات الدراري، بابات الولايات. على بالك نقول لك حاجه، انانيه بوحلاسي حفصه، في الليل نخبي لك الكادغ تاعك من البرد وفي النهار نديره لك. هاي باش نقولها لك، وانا نقول له هاو الكادر تاعو في الليل يا سي بوتفليقه، في الليل نخبيه لك من الليل من الجيوبه اللي يكرهوك، وفي النهار نوريه للشعب كاع بلي عندنا رايس صالح. وما يجوا يشوفونا، وما يجوا يهضروا معنا، يقولوا لنا. خويا jusqu'à maintenant. سيد الرئيس السيد عبد العزيز بوتفليقه، نطلب منك، انا راني محقور كي زادموا علينا شغل زاد من الارهاب، واليوم نطلب منك الحضور هنا. شوفني بعينك ما راه صاري فيا، عندي سمانه ما هضر هضر هضر، نسمع بك. عندي سمانه اولادي ما قراوش، سمانه اولادي ما قراوش، يرموا في الاطفال كي شغل الزواوش. يا سيد الرئيس، ولاو يقولوا لنا ولي وين كنتوا، او يقولوا لنا ولي وين كنتوا. انا راني بنت الجزائر، راني بنت الجزائر، قال لي روحي وين كنتي هو وجا 26. جاي جبنا حشاك، جانا بالكلاب gendarmes جربنا. على بالك الحقره كيفاش يريبونا، كيفاش يريبونا اللي ما عندهمش الريحه تاع اطفال. اولادنا، واش هو المستقبل تاع اولادنا؟ وين رايحين يروحوا؟ رانا نمنعوا، رانا نربوا فيهم باش ما يسرقوش، رانا نربوا فيهم باش ما ينحرفوش، رانا نربوا فيهم باش ما يحرقوش، رانا نربوا فيهم باش ما يسرقوش، باش انا وحده جات بنتي des citoyens algériens. ماما وريهولي نقتلو، وريني نقتلو. تنمو الاطفال ولات عندهم الموت normal، وماذا بينا بنتي تكبر على التربيه، على بالك. ربما راه عندنا سمانه هنا وحنا طايحين هم ولادنا هذاك راه بالحمام. يا سيد الرئيس. حاملات راهم هنايا اربعه، ثلاثه عمل هنا ثلاثه. راهي تمس فينا الموت، على بالك. خلينا ملهيه. كاين وحده اليوم زيدت، وحده اليوم زيدت بالحمل، عندنا اربعه معنا بالحمل. انتم كاع concernés. خويا جيت بصحتي، راني نشوفها يتمس فيا، تمس فيا. تقولي كلمه واحده بك واحده. سيد الرئيس. كلمه طوليش. لاخر كلمه، راه الشعب تاعك راهو مشتاق ليك، parce que غير انت اللي قعدت لنا انسان صالح. صالح، الله يسمع لكم. انسان صالح، إن شاء الله يسمع لكم. وربي يخليك لينا، وان شاء الله يبعد عليك من المرض كاع تاع ان شاء الله كل عام Vous êtes, Monsieur le Président, vous êtes notre seul espoir et notre الله dernière يعاونكم. solution. إن شاء الله يسمعكم Aidez-nous. ويعاونكم. سيد الرئيس، ما تخليش إن شاء الله، الكور إن شاء الله. يضحكوا علينا، ربي يعيشك. صح.